نحن هذا الدمار عم نفيق وننام على هالدمار، عم نفيق وننام على الصواريخ. الله ينتقم من هالنظام هالمجرم، عم يضرب المدنيين والاطفال، مدارس سكرت، مدارس دمرت، الجوامع ما خلى شيء لما دمروا. عم يقول في ارهابيين، وين الارهابيين هون؟ محلات، كلها محلات إلنا وبيوت إلنا كلها دمر. الله ينتقم منه بجاه حبيب محمد.